اش درتي بنيتي؟ بغيت نصاوب العجينة وكاع ما بغات تقاد ليا. الله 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 بنيتي الله، غادي تحشمي بينا قدام الناس. ياك جبتك لاله يطو علماتك العجينة وعطاتك القياس. قالت لي عينك ميزانك. وقال مولاي زيد الماء زيد طحين. وراه هادشي اللي درت ابا، جيت نزيد الماء لقيت خاصها الطحين، وملي جيت نزيد الطحين لقيت عاوتاني خاصها الماء، ولا هاد العجينة كاع بغات تجمع، وتسالى ليا الطحين وتسالى ليا الماء وطاح ليا فيها الدبان. فين هي الخميره؟ نسيت كاع الخميره ما درتها، حق العجينة ما بغات تجمع ليا. اش غنقول لك بنيتي، راكي كبرتي وصمتي والخطار دقوا في الباب، وإني على ما يبان لي انت ما معمراش راسك باش تعمري العين ناسك. الا كان الزواج هو نكون دراسة عند عباد الله بلاش، ليه لا كاع لا. سكتي سكتي وجمعي هاد نعمة سيدي ربي اللي في سكرتي، على ما يبان لي انا ما تقبل عليك اخين توك. والدبان؟ خيت مصيبة. يا طلطول هذا طليتيني بيه، العجينة ما قدت تلمى. يا ويلي العجينة مدردره بالدبان.